ايه، مساء الخير، يعطيكم العافية. بعزل، كنت شوي بعيد عن السمع. انا كنت باجتماع مع مدراء زملاء مثل افضلكم تنقيم القرارات اللي طلعت فيها الحكومة. از كونكلوجن يعني شيء كتير ممتاز. رجعت الكرة لملعبنا. نحن فينا نعمل امتحانات اونلاين، فينا نعمل امتحانات مثل ما منا، ولكن مرجع الاهل صار عنا. جمعية التطبيل والتزمير من لجان الأهل من هلأ لوقت ما بقى لهم دور. قد ما يحكوا قد ما يجعجعوا ما راح يطلع من أمرهم شيء. خلص رجعت الطابة لملعبنا. نحن بنعمل امتحانات اونلاين، ونحن بنقدر لمعلماتنا يقيموا الشغل اذا الام والبي ولا الما عم تشتغل، وفينا نعمل اكمالات، وفينا نعمل اللي منا اياه من اليوم ورايح. لانه بموجب الترفيع اللي ما نعمله والنتيجة اللي نحن ما نحطها يرفع المتعلم او لا يرفع. وهيك صار عنا وسيلة ضغط على الاهل. شرفوا ما نعمل امتحانات الاونلاين، شرفوا خذوا الامتحانات، بس جيبوا بطاقة من مكتب محاسبة تستلموا الامتحانات. كيف ما كان شغلة لمصلحتنا لنقدر نحصل. أما بالنسبة لل 35% اللي تفضل فيها المدير العام، ال 35% مثل ما كان عم يتناقش معهم بخصوصها، والمدراء اللي كنت معهم طرحوا كمان 35% ما نقسمها على 3 أرباع. لأنه مش 3 أرباع، متالتة يعني. لانه احنا علمنا تقريبا القسط الاول والقسط الثاني يعني 110 ايام او 100 يوم، هن شقفتين منهم، بضل في شي 12.5% بنخصمها للاهل اللي هن مصرين بدهم خصم. وبتلاقوا كمان نحن هذه عملية تفاوض بيننا وبينهم. يعني 12.5% ما تبخزوني مين ما عم يعطيها للاهل منا، واذا مش اكتر بكتير من هيك. يعني في عيال عم نعطيهم لحد 50% حسم اذا عندهم ولدين وثلاثة واكتر. ويعطيكم ألف عافية. إن شاء الله بكرة منوعة على قرارات تانية، بس هذا القرار كتير مهم إلنا وكنا بأمس الحاجة إله. وبعرف طلع نتيجة ضغط كتير كبير، كان بده يصير شيء قرار كتير صعب بده يطلع. مش الحال، الحمد لله.